السلام عليكم، كي دايرين؟ كي دايرة الصحه؟ كلشي بخير؟ رجعت معكم في فيديو جديد، شهيوه ديال رمضان. تنتمنى ان شاء الله تعجبكم. واحد la soupe ديال الحوت اللي كتجي مغذيه، بنينه، لذيذه، عامره، مشبعه، تقدروا تفطروا بها بوحدها تبارك الله. كنتمنى تعجبكم، خليكم حتى لاخر الفيديو. غادي نعطيكم مقادير ولكن ما كاملينش، باقي غادي نزيدوا مقادير اخرين. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو، ان شاء الله غادي يعجبكم وغادي تستمتعوا به وتجربوها وتردوا عليا الخبار. كما كتشوفوا معايا، انا عندي تقريبا واحد الكمية ديال الحوت. انا ما غاديش نقول لكم العبارات لان على حسب شحال بغيتو نتوما. انا هنايا خدمت واحد شوية تاع الكروفيت، واحد شوية ديال السيبيا مقطعه هكا رقيق، واحد ثلاثة خيزويات، واحد طرف البصله اولا بصله خضاريه، وواحد البطاطا. عندي هنايا هذاك la sauce fish اولا صلصه تاع الحوت زوينة كتباع عند العطار، و sauce soja، تومة يابسه، شوية الخرقوم، شوية تاع البزار، وواحد الوريقه تاع سيدنا موسى. بالنسبة للملحه غادي ندير حتى من بعد، غادي ندير واحد الطريقة تاع الملحة جات كافيه. عندي هنايا واحد الطرف ديال سكينجبير خضر حتى هو نحكو وغادي نديرو مع المقادير، وغادي نشحر كلشي ونطيب كلشي بالزيت البلدية. كما قلت لكم باقي غادي نزيدو واحد السر اللي غادي يجي فيها لذيذ، وكاين جوج الاسرار، جوج تاع الاسرار غادي نزيدهم، جوج تاع واحد المقادير، واحد الحاجة غنزيدوها زائد زعما ندير لكم داكشي تاع ال suspense باش تكملوا شوية معايا الفيديو. تفرجوا اخوتي معايا شوية في الفيديو، راه كتشوفوا الدقيقة الاولى ولا ما نعرفت. خليكم معايا حتى الفيديو من هنا للاخر، غتشوفوا كلشي ان شاء الله بالتفصيل الممل. كما انا راه جالسة راه كنت كنعبر انايا، ولكن الصوت فيه الصداع بزاف، كان الشارع كان شوية الصداع، حيت هاد la soupe ما بديتها حتى المورا صلاة العصر، حتى لديك 5 بحال هكا كانت باش دخلت الكوزينه. Du coup درتها بالزربه بالزربه، وكنت كنهضر وكنوصف واشنو، ولكن تلاقيت في الفيديو كان الصداع تاع الزنقة بزاف، du coup ما مسموعش الصوت نهائيا. المهم غادي ناخذ دابا واحد القويميله اولا كاسرونه كبيرة ولا شي حاجة بحال هكا باش طيبوها. غادي نقطع الخضرة عشوائيا. بالنسبة للخضاريه هذه راه كانت عندي كبيرة، درتها غير على الطريف. غادي نديرها عشوائيا لانني غادي نطحن من بعد بطبيعة الحال، ما كاين لاش نبقاو نتفركسوا على التقطاع. من بعد انا بالنسبة للبطاطا راه غادي نخليها الطرف هكاك صاينه، بطاطا صاينه، لان غنطحنها بوحديتها وغادي تشوفوا شنو غادي نديرو بها. بالنسبة للسكينجبير عارفه ما كيتنقاش بحال هكا، ولكن كما قلت لكم ما عنديش الوقت باش نبقى نتبعكك عليه. جيت اسهل طريقه هي انني ندير ليها هكا طقطق وصافي. غادي نحكو على هاد la soupe ديالنا. بالنسبة للثوم اليابسة تقدروا تعوضوها بالثومه خضرة هكا، واحد الدريه صغيور تحكوه ماشي مشكل. غير واحد زعما تنقولوا رمضان داك الشيء ما كنخدموش بزاف الثومه. كما شفتوا معايا هنايا نحك هذاك الدريس، هذاك الطريف ديال السكينجبير خضر. وغادي نزيد العطريه الاخرى اللي قلت لكم، البزار، الخرقوم، وحتى تومة يابسة واحد شوية، واحد الرشيشه. هنا درت تقريبا واحد جوج معالق كبار ديال الزيت البلدية، كما تقدروا ديروا واحد المعلقة كبيرة ديال الزبدة وتزيدوا معها واحد شوية تاع الزيت باش ما تحرقش، باش نشحروا شوية شوية، نشحروا شوية الخضرة ديالنا. كما كتشوفوا معايا هنا دوك القشور تاع الكروفيت ما ضيعتهمش حتى هما، سلقتهم والماء ديالهم هو اللي غادي نديرو في هاد la soupe ديالنا. بالنسبة لهاد la soupe تقدروا تزيدوا شي حوت الا عندكم بحال ال merlan مثلا، شي حوت ابيض كان عندكم بغيتو تزيدوا تغنيو اكثر، تقدروا تعوضوا داك الحوت بالدجاج بحال هكا الصدر تاع الدجاج، ولكن انا درت غير سميتها لان تبارك الله جا كثير فيها، جا عاطل للدا، قلت صافي برك عليا. كما شفتوا معايا هنايا هذيك البطاطا خليتها صاينه باش تجيني سهلة انني نهزها ونطحنها بوحدها. وهنايا خديت واحد الصفايه اللي رقيقه باش نصفي هذاك الماء ديال الكروفيت ما يدوش لي مع زعما حتى شي حاجة. هنايا حيت هذاك الماء تاع الكروفيت درت غير شوية تاع الماء، زدت هنا شوية تاع الماء اخر، انا جا قليل ما غاديش يطيب لي هذيك الخضيره. غادي نزيد هذاك la sauce fiche اللي الا ما كانش ماشي زعما ضروري، واحد المعلقة تقريبا، وواحد المعلقة اخرى ديال la sauce soja، كيعطيو اللون وكيعطيو حتى النسمه. صافي هنايا la soupe ديالي غادي نخليها نغطي عليها ونخليها طيب على خاطرها واحد تقريبا 20 دقيقة. بالنسبة للملحه هنايا زدت واحد القريصه تاع الملحة، لان كما هذوك les sauces راه كتعرفوا تيكونوا مالحين، درت طريقه تاع الملحة جات هي هذيك ما زايدة ما ناقصه. كما قلت لكم هنا غادي نغطيها ونخليها طيب واحد 20 دقيقة ونرجع نشوف الخضيره ديالي واش طابت. كما كتشوفوا معايا الماء راه دغيا طابت، هادشي عندنا سريع. الماء راه نقاص هبطت لتحت لان الخضرة طابت، بطاطا كان طرف كبير حيدتها طحنتها بوحديتها، طحنت الخضرة ديالي هنايا في هاد الكاسرونه نيت. غادي نزيد هنا بطبيعة الحال شوية تاع الماء، غتشوفوا معايا جهة اخرى كطيب حاجة اخرى. المهم كما قلت لكم هنايا غادي نزيد هذاك الكروفيت، كما كتعرفوا راه هو دغيا كيطيب. غادي نزيد حتى الكالامار، اولا السيبيا، تقدروا تعوضوها بطبيعة الحال الكالامار الا كان كان احسن، الا كان احسن. هنايا غادي نجيب هذاك المكون اللي قلت لكم اللي هو هذيك البطاطا اللي طحنتها بوحديتها، طحنتها مع واحد الكاس تاع الماء تقريبا، ودرتها بحال هي نقولوا التدويره ديال هاد la soupe. غير هي بطاطا بصراحة درتها كبيرة، ولكن يلا جاتني في la soupe باش نتكتر اختارت هنا وتقالت ليا، وليت زدت واحد شوية تاع الماء باش تجرى. بالنسبة حيت انا اصلا كان الماء قلال ليا في الكاسرونه وكان خاصني نزيد الماء. بالنسبة الا كان عندكم الماء كثير كتبقاو غاديين غير غاديين كتزيدوا في ديك البطاطا حتى كتبان لكم تقالت. الطريقة كيفاش بغيتوها تقال، واش كاين اللي كيبغي la soupe بحال هكا ثقيلة، كاين اللي كيبغيها خفيفة، وتحبسوا ما تزيدوش بطاطا مازال كثر. كما قلت لكم حنا درناها علاش خليناها صاينه، هي باش نديروها بحال التدويره ديال la soupe ديالنا، حيت la soupe الا كانت فيها غير خيزو تتكون شوية جارية. بالنسبة للشعريه هنايا كما شفتوا معايا غادي ندير الشعرية السفه، ما غاديش ندير الشعرية الصينية، ما كتعجبنيش في les soupes، ما كتعجبنيش البنه ديالها، كتعجبني بحال هكا هادي، كتجي خفيفة ولذيذه وكتذوب في الفم، كدوز ماشي بحال الشعرية ديال الروز. كما شفتوا معايا درت واحد الكمية اللي بحال الحفنه بحال هكا. المهم نتوما بالنسبة للكميه زعما راه غادي تمشيو على عينكم ميزانكم، راه انا غادية بحال هكا عيني ميزاني، وكنبقى ندور فيها بحال هكا، راه غير كدورها تطلع معها واحد الغليه وصافي، كطفيو عليها تقريبا واحد 5 دقائق وكطفيو عليها، لان كما كتعرفوا الكروفيت كيطيب في 5 دقائق، الكالامار وكذلك السيبيا وكذلك، والشعريه هذه الشعرية الصفة رقيقه، هي جوج غليات، غليه وحده صافي طابت هي واجدة. صافي هنا كنحرك باش ما تتعجنش ليا، ما تلبدش ليا، تهبط لتحت، وراكم عارفين هي راه دغيا تعجن، تنبقى نحركها بحال هكا. صافي كنخليها تغلي واحد شوية، كنبقى راده معاها البال، مرة كندور بالمعلقه نحرك. كما كتشوفوا معايا هنايا راه طابت واجدة، كما قلت لكم ما فاتتش 5 دقائق كانت واجدة معايا. صحة فطوركم، كنتمنى ان شاء الله الا عجبتكم هاد la soupe تجربوها، عجبكم فيديو تخليو ليا like، مرحبا بكم الف مرحبا. مرحبا بالناس القدام، مرحبا بالناس الجداد، شكرا لكم بزاف بزاف، والسلام عليكم، يلا bye bye.